المدام وجيهة مع وجيهة الجندوبي. يلا صباح النور، صباح الورد، bonjour bonjour bonjour. نهاركم اسعد الايام، يوم الاثنين بداية اسبوع محلاها للجميع. ما خاطر الناس الكل يقولوا موافقة، نقول محلاها للجميع. يوم جديد، يوم سعيد. اليوم يا سيدي ان شاء الله كل اخبار باهيه يا رب يا رب، ان شاء الله ما نسمعوا كان الاخبار محلاها. ان شاء الله نسمعوا مثلا اللي براو برشا، الاف ثم الاف ثم الاف. ان شاء الله نسمعوا العدوى بدات تتقل برشا برشا برشا. ان شاء الله ما فما كان الاخبار زينة للناس الكل. انا المدام وجيهة معاكم في المدام وجيهة من توا حتى نص نهار، من 9:30 لنص نهار. المدام وجيهة مع وجيهة الجندوبي. مع وجيهة الجندوبي باش تلقاو اخبار الفن، اخبار ال marché، اخبار الماكلة، اخبار الفنانين. اي عندي حاج كلوف نتاع الفنانين ولدي هاو لهنا يوسف. صباح النور. صباح النور، صباح خير وجيهة، صباح خير بكل مستمعي IFM اللي يسمعوا فينا في الراديو ولا على IFM TV. محلاك، هذه اكثر حاجة تعاوني فيها انك تقول لهم الزوز في ال contrat. يا خويا الله ينحيك عليا، ربي يفضلك ربي يفضلك. ملا فريق عندي وملا هو، وبحذانا ال coach دالي. bonjour. صباح النور، صباح الورد للناس الكل اللي تسمع فينا. لابس عشبي اليوم اخضر. كهو اخضر عشباوي، اللي عرفته بتاع اخضر خويا، خضرها في وجوهنا من قدام. امين يا ربي، خضرها في وجوهنا وفي طريقنا وفي ثنينا وفي ثنية اللي يسمعوا فينا الكل. باهي يا سيدي، بعد شوية راه باش نمشيو معاك coach في حرك بدنك. توا تقعد غاديكا على راحتك، تقعد رايض، ما تعمليش الشغب مع الطفل هذايا حاجتي بيه. انت خويا العزيز اليوم حضرنا حاجة spéciale spéciale على الطيارات. على الطيارات. باهي نمشيو مع جوزيف في فصل الحكاية. كالعادة باش نفصلوا حكاية كيما كل يوم، ومن بعد تنجم تفلم بها قدام صحابك دالي وتحكيها لصحابك comme quoi تجيبها مثقف. سؤال اليوم، علاش الطيارات الكل ولا أغلبيتهم بيض؟ علاش؟ كيكا سكتوا باش ما يبانوش في الصحاب. شنيا؟ عليه باش caméra cachée، باش صحيح راهو كوكا بالو راهو كوكا يعمل في الطيارات. فما quatre raisons للحكايه هذيا اللي هما logiques وحتى حد ما تجي البال ما تجي البالو. اولا الطيارة متعرضه للشمس قوي، تبدا تضربها تبدا الفوق، donc يدهنوها بالابيض على خاطر نعرفوا الناس كل اللي الابيض هي la couleur qui reflète la lumière، معناتها تعكس الضوء. هذا ما يخلي الطيارات ما تسخنش وتبرد في ساعة تبدا على الارض. هذاك علاش نقول لك زاده ما تاخذش كرهبه كحلة راهي ياسر تكبتي الشمس. صحيح ولا وجه ولا وجه. الالوان ياسر ولا ثقافية في الالوان. اي ثاني حاجة وقت اللي يدهنوها بالابيض على خاطر اللي معناتها الابيض دهن ما يقدمش، معناتها ما يقدمش وما يتفرفش، ما يتقشرش يا رب. فهمت فازة ولا يتفرفش؟ كيف ما يتفرفش، ما يتقشرش، ما يتقشرش. voilà خاطر فوق السخانه والبرد قوية برشا، معناتها فما mélange نتاع degrés ما بين السخانه والبرد الفوق واللوطه. donc لازم الابيض باش معناتها ما يهلكش الطيارة، الدهن نتاع الطيارة. وال raison الثالثة علاه يا اخي الدهن بسكليت هو باش مدهونه بفوشه يا اخي، هي باش ترشق الطيارة. تتدهن ما بين 30 و 35، ما بين 30 و 45 مرة في العام. في العام. اي في العام، خاطر كي تطلع الفوق راهو فما برشا دهك وضرب. pression زاد صحيح. ال raison الثالثة اقوى raison لشركات الطيران الكل هي التكلفة، الفلوس. كيما كي تشري طيارة لون، تشري كرهبه لونها بيض تكلف ارخص. كيف الطيارات البيض ارخص خاطر الطيارة باللون اغلى. اما هوني اهم raison عندهم معناتها هي الفلوس، les compagnies aériennes الكل. وكيف تدهن معناتها ال couleur نتاع الدهن، كيما كي تمشي ال quincaillerie تشري couleur بيضة ارخص من les couleurs الاخرين. donc هذاك عليه حبذوا الابيض باش كي ينجموا يدهنوها. ولا وهي déjà تشريها معناتها الطيارة تكلف ارخص كي تشريها بيض. اخر raison اللي هي اهم للناس الكل، هي كل واحد يقول اهم. هذا اهم لشركات الطيران، هذا اهم لنا نحن وللناس الكل بالطبيعة، هي ال sécurité. الطيارة البيضاء تتشاف اسهل كي تبدا الفوق اكثر من الالوان الاخرى. ويقول لك les mécaniciens الكل نتاع الطيارات يقول لك اسهل لنا كي تبدا بيضاء باش يشوفوا les fissures و les bosses في الطيارة. صحيح. donc voilà هذاك علاش الطيارات اغلبيتهم بيض. صحيح يعرف. فما حاجة خامسة راهو زاده. شنو هي الحاجة الخامسة؟ الحاجة البيضاء ما تشدش الوسخ. بالله عدي. لا لا لا، ما عادش تحكي معاه. شوف معاه. المخرج ايش قال فيها؟ المخرج عطاك قبيلة raison. لا، المخرج عطاني اقوى raison باش نحتفظ به. لا، ربي يقول. والله نسيت. قال لك باش الحمام. باش الحمام ما يستعش في الطيارة. باش تفرق ما بين الحمام والطياره. لا، ما عادش نجم. باش تفرق ما بين الحمام والطياره. حسيلو اليوم عطيتكم حكاية الطيارة البيضاء، غدوه نفصل لكم حكاية اخرى. tellement يسخن الحمام عدى ال jingle في المخرج مش معانا اليوم. يعطيك الصحة جوزيف، merci beaucoup. نحن مازلنا مواصلين معاكم، يا ربي سامحوني، مواصلين معاكم ياك شرقت بالضحك. مواصلين معاكم حتى يش نص نهار. تو باش نعطيكم ال sondage. هاي سيدي sondage المدام اليوم يقول. بسم الله. تفجعوا فيا وبالله العظيم محضرين normalement les questions. شنو هي اكثر حاجة تنجم تخبيها المراة على راجلها؟ تخبي عليه شيء مرتين. يعني مش موافق ال sondage هذا، مانيش موافق. بدلوا ال sondage. مفجوع انت لا تكون مخبي عليك حاجة وانت دالي موافق على السؤال. لا موافق انا، خاطر اغلبية كان فماش تون. باش نعطيك يا اما صرفت اكثر من اللازم مصروف الدار، قلتي حاجة، والا عامله من عمايل الصغار، خاطر نعرفوا les mamans ديما يخبيوا على تشدوا توريه ما عادش تعمل هكاك وعلاش تعمل هكاك درا شنو، اما قدام بوه تقول ايه مش هو. امي والله ذكرتني فيهم. صحيح. امي هكاك مليح والله، ولدك عاقل شرفني كي مشى دار. والله وبابا زاد كيف انا الحق، حتى كي نعمل عامله بابا يخبي عليا وامي تخبي عليا، ديما مسلك الحمد لله. donc نعاودوا السؤال، شكون شنية يا ربي اكثر حاجة تنجم تخبيها المراة على الراجل؟ انها صرفت اكثر مصروف الدار، والا عامله من عمايل الصغار؟ كالعادة تخليونا الاجابات نتاعكم على فيسبوك والانستغرام راديو IFM. donc باش نرجعوا لدالي راهو كوكا كوكا بتاع الطيارات، باش نمشيو نحرك بدنك، فاصل فلوس برا يا سيدي. مرحبا بكم، معكم ليلي، نجيكم كل صباح مع العشرة درجين من الاثنين للجمعة، تاخذ برشا تفائل، برشا أمل، برشا حب باش نعديو بها نهار على أحلى راديو IFM. أحلى ضحكة. وفما حاجة صارت لنا الكل كي نبداو نقراو anglais، هكا تبدا محصور على الآخر وتقول لها مدام باش نستريح in English please. اي نمشي ولا ما فهمتش. English، we only talk English. قلت نتعلم بك الكاسيت، عرفتوها الكاسيت اللي عطيوها مع الكتاب هذيك علمتني. déjà مشيت نبزنس الطفلة امريكانيه محلاها على البحر، وقفت هكايا وقفه مزيانه، غزرت لها في عيناها، ذبلت عينيا، قلت لها task 1 where are you from؟ Task 2 I am from Tunisia. Task 3 fill in the blanks. نعرفوا غرامك بمشروعك والأفكار اللي عندك الكل باش تطوروا، نعرفوا الوقت الكل اللي تعدي تحسن في منتوجك وتلوج على الفرص. هاوك عليه في سويفر ناخذ عليك مشاكل الفاتورات باش تركز في اللي أهم. سويفر أول logiciel de facturation en ligne مطابقة لل comptabilité tunisienne. حضر فاتوراتك وتبع حسابك من أي بلاصة بأعز سوم en toute sécurité. والأكثر معلومات كلمونا على 36 0 18000. Suivre, votre spécialiste de la facturation en ligne. من 9:30 لنص نهار المدام وجيهة مع وجيهة الجندوبي. Rebonjour، مرحبا بكم مرة أخرى، مرحبا بالناس اللي التحقوا بنا الآن توا أهلا وسهلا. خلطتوا مع ال coach دالي. اليوم في حرك بدنك شنو باش نحكيو؟ اليوم باش نحكيو على sujet très très important للعباد اللي تخدم وما عندهاش الوقت باش نجم تعمل activité physique. اي اللي يخدموا في بيرواتهم. ايوه باش نخلقوا لهم des exercices ساهلين وقتك ال pause ال 15 minutes ولا 10 minutes نتاع ال pause café ولا اللي هو تنجم تعملهم وانت قاعد في بيروك، وحتى وانت تخدم تنجم تعملهم زاد. Voilà امانكم راي نتاع ال pause café، مش اللي تتلوحوا دوسيات ودنيا و parapheur يبدا مطيش وانت قا شنو تعمل في حرك بدنك. هاي سيدي، شنو هما les exercices؟ خلينا نبداو مع بعضنا الناس الكل. يلا، 1 2 1 2. الناس الكل ديما عندنا العباد كي نقعدوا على بيرو ديما عندنا l'impression نحن مش نغطيو حاجه، معناتها ديما كتفنا طايحة كي العادة وباش نكتبوا حاجة في الواحد. l'exercice الاولاني هو très très simple، مش نجبدوا نفس الناس الكل مع بعضنا بالقويل، نعبيو روارينا. لا، ما تنفخش وتقعد غادي في direct. مازلنا كي بدينا يا يوسف، غالط. اه يا عاود سي يوسف، هاي اجبد نفس بالكدا وانت سيد المخرج، وخلي نفس غادي، عبي رواريك بالهواء، ونحبك تويك كل ما تنفخ الهواء تكبس على الطاوله، اكبس على الطاوله. اي، جاتني الدوخه انا. c'est normal، على خاطر شديت برشا. Respiration تحسب حتى 8 en principe، non؟ Effectivement، mais انت تحسب الثمانيه، انت تنفخ بشوية بشوية و même temps تنزل على الطاوله. جرب انزل تشوف انك كل بديت ترعش. تحس تمشي دوخ لي. لا. الاستوديو الكل تبارك الله ولا يرى. نعاودوا برشا مرات، donc 3 4 fois l'exercice هذا. نجبدوا برشا الهواء، خاطر كي تجبد الهواء déjà automatiquement صدرك يكبر وكتافك يولي والتالي، automatiquement هذا ال posture تحفونه. صدر اللوح. صدر اللوح، صحيت. ومن بعد كي تنفخ الهواء بشوية بشوية وتكبس في الطاوله، هكيك تكون تخدم في بدنك الكل. هذا l'exercice ياسر ساهل. l'exercice الثاني سيدي. سيدي. باش نحاولوا on dirait طاحت لنا حاجة في القاع، ستيلو ولا حاجه، في بلاصة ما نهبط directement نقف من الكرسي ونهبط نمدك الحاجة ونعاود نقف نعاود نهبط. معناتها réellement effectivement طايح، قوم الفوق. لا عاد مش هكيكا تهبط. مش مضارب. صحيت، خذ حاجة اللي كشكاي. هاي سيدي، اقعد معايا باش نوريك انا تو. تفضل. كرسي. مسكين اللي التحق بنا تو، حبيت طالعه وهابطه طايحة في Donc طايح حاجه، اي. الكرسي ديما ورايا، باش نهبط ناخذ حاجة ونقوم، نهبط ناخذ حاجة ونقوم 3 مرات، نعاود نقعد ناخذ ونعاود نرجع نخدم. Voilà، هكا معناه هو يبدا concentré في الخدمة نتاعو. سبحان الله، يتفجع، يطيح حاجه، يعمل l'exercice 3 مرات. في ال pause، احنا قلنا في ال pause. اه، في ال pause نتاع 10 15. هذا تو déjà ما عندوش خدمه، معناتها ولا هو يخمم في حاجة اخرى. Donc نعاونوه احنا باش نجم ي se concentre باش يعاود يرجع يخدم بالكدا. باهي، donc l'exercice الاولاني تاخذ نفس. تحرك الطاوله. تشد نفس quelques secondes ومن بعد تخرج نفس، تنزل على الطاوله. Le deuxième exercice، تطيح حاجة من الطاوله، تقعد، voilà، تقعد متفاه. D'accord، مرحبا بك، عسلامة كنزه، اهلا، جاتنا زياره، لا اعلم علاش ولا مانيش فاهمه، كيكا داخلين خارجين عليا لهنا، تقول باي. مرحبا يا اهلا كنزه. ايوا، le troisième exercice. Le troisième exercice اللي très très simple، هما deux exercices en un، اللي هو شنو باش نحط؟ Shampoing après shampoing. والله باهي. والله باهي. والله باهي. تفضل تفضل، سامحني، تفضل تفضل. هذا يا سيدي l'exercice très très simple، اني انا باش نحط يدي لبرا من ركايبي ونكبس على ركايبي بالكدا ونحاول نحل ساقيا. اه، تعذب روحك. صحيح، تعذب روحك كيكا باش تخدم l'adducteur الداخلاني. تخلي ركايبك لاصقين وتحاول باش تبعدهم. ويدك ديما تقعد لاصقه للركايب. Donc exercice très très simple. متفاهمين؟ وعكسه زاد موجود، اني انا نخلي يدي الداخل ونكبس عليها بساقي. نكبس عليها هكا 5 6 secondes، اللي تنجم ال 8 secondes هكا باهيه محلاها، ومن بعد تقص. D'accord، باهي، هذا le troisième. هذا le quatrième exercice. اكبس الطاوله، اكبس، كلها كبس. بالطبيعة كلها كبس. وثاني حاجه. باش les muscles يتشدوا. يتشدوا، يعطيك الصحه. تويك ريت باش نعطيك حاجه، انا par exemple باش نهز دبوسه الماء هذا دريس، والله يظهر فيه ماء بنين وخفيف ومحلاه على الاخر. بارك الله فيك، انا vraiment نحيتي déjà جملتين من اللي باش نقولوا من بعد. Merci beaucoup، تفضل، oui. Donc نشربوا برشا ماء يا جماعه، اشربوا الماء، اشربوا الماء. اي، ديما. ديما مع sport لازم تشرب الماء. Donc نهز دبوسه الماء الصغيرة هذه في يدي ونحاول اني انا طيحها وتقعد. نكبس عليها. لا، نكبس عليها. تجي في وجهك الكل، تخلي الطبو محلول. نحاول باش انا نحط par exemple يدي على الطاوله، يعطيك الصحه، ونحاول à chaque fois نجيبها ليا انا ونرجعها، mais نحاول اني نكبس، كي نكبس نجيب وانا نكبس على الدبوزه. نكبس على ال muscle نتاعي، يعطيك الصحه. D'accord، 5 6 7 مرات. هذاك اسمه casque كنزه. ونبدل الشيره الاخرى. في شيء هذاك. ونبدل الشيره الاخرى. ولا يعطيهم الصحه، جابوا لنا في الوقت المناسب الماء باش نخدموا به. فهمتني؟ donc du coup اي حاجة من دبوزه ماء، حاجة نتاع قهوه، اي حاجة نحطها في يدي. حتى اللي ما عندوش ينجم يكبس بالكدا ويخدم البونيه نتاعو. البونيه نتاعو، يعطيك الصحه، كبس بونيتك. صحيح، OK. وتقعد تخدم شوية على اليمين وعلى اليسار. باهي، تويكا des exercices ياسر ساهلين زاد كيف كيف. نطلعوا الفوق تو اللي للراس. يطلع فوق البيرو، اللي قاعد يخدم يطلع فوق البيرو، يبعد من الكرسي نتاعو يطلع فوق البيرو، ايوا. très bien، نجموا ن renforcer يو على خاطر اغلبية العباد اللي في البيروات ديما عندها وجاعه في كرايمها في اي من l'ordinateur وال stylo. donc احنا باش نعملوا لهنا؟ احنا juste يا نشدوا ريوسنا لهنا ونحاولوا باش نكبسوا كيف كيف، ونحاولوا العكس، يدي تنزل تعمل tension. تنجم تغني معاها يا ليلي. ايوا، d'accord. يعطيك الصحة. وكيف كيف الشيرة الأخرى، وإلا نفس الحكاية، بشوية بشوية نمشي على اليمين ونحاول باش نمشي على اليسار، le maximum على اليمين، le maximum على اليسار، وال maximum باللوطه، le maximum من الفوق. des exercices très très simples. محلاهم، ساهلين. باش تخلي لك انت déjà تسرحك ال muscle ات الفوقانيين وكتافك وتبدا امورك مريقله. voilà، ملا جو. ملا جو. ملا. donc هكا نعرفوا انه راهو حتى من حتى شيء نجموا نخلقوا des activités physiques. وراكم انتم يا توانسه، فين انتم، فين ما كنتم، تسوقوا في الكراهب، في دياركم، تطيبوا، لاهين بصغاركم، نجموا تعملوا activité physique. وانتم déjà قاعدين تعملوا فيها، ما كومش شالقين. mais احنا تو juste à chaque exercice باش نعملوه باش نحاول نكبس بدني الكل، اغلبيتها les abdos، خاطر من غادي تخرج ال mouvement. نكبس l'abdo بالكدا ونحاول نعملها ال mouvement هذيك pour sécuriser بدني الكل. sinon في البيرو اكثر واحد يعمل sport stagiaire، برشا قهوه، برشا دبوزه ماء، قهوه، ديما stagiaire اكثر واحد طالع هابط مسكين. مسكين والله. ولا فما كي يبدا يدرجح بالكرسي. Abdos زاد هذاك، تخدم في ال abdos. نعرف رئيس مركز. اينما كنت تنجم. عندي رئيس مركز في حومتي ديما يتدرج عام كرشو. عمره ما خدم ال abdos. عمره. هذاك يكمبس لك، هذاك يدرجع يكمبس لك، شو نجم وين نجم يلقاك. ما احلاهم les exercices، بالحق ساهلين. احنا ياسر نفدلكوا على خاطر نحبوكم تبداو في الشيخه معنا، نحبوا نهار يتعدى محلاه خفيف. mais les exercices بالحق ياسر ياسر مهمين. تنجم تخدم ظهرك، تنجم تخدم يديك، تنجم تخدم رقبتك، ساقيك في 10 دقائق نتاع ال pause نتاعك هذيك، pause café. فعود تخرج انت تمشي وسيجار ورا سيجار وكل شيء، جيب قهوة بحذاك، حطها في البيرو واعمل les exercices نتاعك. Merci beaucoup coach دالي، يفضلك. جاتنا ألفه، bonjour bonjour. Bonjour. نهارك اسعد الايام، ça va؟ عايشك، شنو احوالكم، لاباس؟ والله انت باش تقول لنا ان شاء الله وبحول الله كان طقس جميل ورائع. والله طقس ما النفسية تبدا محلاها. مازال مكمل جميل زاد، il paraît d'après. اللي يقوم هذيك بالفرنسي. قلت صحيح بالعربي. ايوا. باش يكمل الطقس، معناها ديما les températures اكثر من المعدلات العاديه. والضباب. نوفمبر وديسمبر وحتى الجانفي. وكالضباب هذاك اللي كل يوم موجود. هانا نستناو فيه بشوي بشوي، هو اقل من، voilà، اقل شوية من الايامات اللي فاتوا. Donc نساعدوا رواحنا، surtout كيف نبداو في الكرهبه نسوقوا ونردوا بالنا على رواحنا. Merci beaucoup، محلاه. ياسر douce. تعطيك تعرف شنو هي الاخبار والدنيا بالوحدة ودبوسه الماء جابتها كل شيء. حاسيلو احنا يا سيدي رانا راجعين بعد الاخبار في المدام وجهه. IFM météo. صباح الخير، نهاركم زين على IFM.